وأن نعمل صالحا ترضاه، وأصلح لنا في ذرياتنا إنا تبنا إليك وإنا من المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وانصر عبادك الموحدين، واجعل اللهم هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم أصلح أحوال المسلمين، اللهم أصلح ذات بينهم، واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين. اللهم كن لأهلنا في فلسطين وليا ونصيرا ومعزا ومجيرا. اللهم اكشف عنهم الضر وارفع عنهم البلاء، واحفظ لهم الأعراض والدماء. اللهم فرج همهم ونفس كربهم، وأطعم جائعهم، واشف مرضاهم، واجبر كسرهم، وتقبل موتاهم يا رب العالمين. اللهم أنزل عليهم رحمتك ونصرك وعافيتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنزل عليهم رحمتك ونصرك وعافيتك يا رب العالمين. اللهم عليك بالصهاينة المعتدين الظلمة المجرمين. اللهم انتقم منهم يا قوي يا عزيز. اللهم اشف صدور قوم مؤمنين. اللهم إنا نعوذ بك من شرورهم وندرأ بك في نحورهم يا قوي يا عزيز. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم وفق ولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين بتوفيقك، وأيده بتأييدك، وأعز به دينك، وألبسه ثوب الصحة والعافية يا رب العالمين. اللهم وفقه وولي عهده لما تحب وترضى يا سميع الدعاء. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.